يا اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. ايه رايكم في نظام الاضاءه كده؟ اعتقد الصوره شكلها احسن بكتير واقدر اتحرك قدام وورا وانا واقف وكده. المهم النهارده عايز اعرف ايه رايك في النظام دوت. هل شكل الفيديوهات كده احسن ولا الفيديوهات القديمه من وانا قاعد على المكتب؟ وكمان عايز اعرف ايه اخبارك في المذاكره اليومين دول؟ هل شادد حيلك كده وقاعد تلم في الدنيا ولا بتتمرقع وقاعد تضيع وقتك ولسه الدنيا مش متظبطه معاك؟ هل مركز وشايف اللي وراك والدنيا تمام ولا لسه بتضيع في وقتك لحد دلوقتي؟ عموما يا صاحبي، زي ما انت قريت من العنوان، انا جاي اقول لك النهارده ازاي تلم ماده العربي. ماده العربي ماده مليانه فروعها كتيرة جدا ومحتاجة تركيز منك في كل فرع. الفيديو هيتقسم على حسب أقسام مادة العربي، هقول لك كل قسم ازاي تلمه، ازاي تذاكره، وازاي تحل عليه، ولو في تريكات تاخد بالك منها في كل قسم في العربي. أقسام العربي هي النصوص، القراءة، القصة، الأدب، البلاغة، النحو والتعبير. دول اقسام ماده العربي. انا هقول لك بالظبط ازاي تلم كل واحد فيهم. انت ممكن من خلال التايم لاين بتاع الفيديو تشوف كل جزء بيتكلم عن قسم ايه، بحيث لو في اقسام انت تمام فيها مش لازم تتفرج على الجزء ده من الفيديو وتشوف الجزء اللي بعده عشان وقتك. اول فرعين يا صاحبي هو النصوص والقراءه. الفرعين دول فرعين متحررين، يعني انت مش هتحفظ او مش هتذاكر حاجه في الكتاب، هتروح الامتحان هتلاقيهم. هتلاقي في النصوص نص مختلف خالص، وفي القراءه مقال مختلف خالص عن الموجودين في الكتاب. فبالتالي دول بيعتمدوا بشكل كبير قوي على البراكتس او التمرين، انك تتمرن على طول على نصوص قراءه جديده وعلى باراجرافات قراءه جديده. وعايز اقول لك يا صاحبي ان الفيديوهات هنا مش هتفيدك قوي، يعني انك تتفرج على فيديو مدرس قاعد يحل في قطع قراءه كتير او في نصوص كتيره مش هيفيدك قوي قد ما انت هتستفاد لو انت حليت بايدك. لان كل ما انت بتحل قطع قراءة اكتر هتلاقي نفسك بتعرف تحلل القطع وتحلل الجمل وتعرف السؤال بيسأل عليه بالظبط. لان مشكلتنا في القراءة ان بنحس كل الاجابات شبه بعض، ما دي تنفع ودي تنفع ودي تنفع، يبقى هو اجابته على انهي واحد. فهو المهارة اللي بتقيسها القراءة في العربي هي مهارة التحليل. انت ازاي تحلل الكلام، يشوف مستوى فهمك للكلام، مستوى الترابط، يشوفك مثلا في ايه اسئلة بيقول لك اختار افضل عنوان للفقرة، فمن خلال فهمك للفقرة وتحليلها بتشوف الفقرة دي بتتكلم عن ايه بالظبط او الموضوع الاساسي. لان ممكن يجيب لك في الاختيارات مواضيع كلها موجودة في الفقرة بس انهي الموضوع الاساسي. فده بيقيس مهارة التحليل عندك، انت ازاي تحلل الفقرات. ودوت انت مش هتكون عندك المهارة دي غير لو انت بتحل كتير، مش هتقدر تكتسبها من خلال الفيديوهات. والكلام قريب جدا في برضه في القطع النصوص بتقيس عندك المفردات اللغوية في اللغة. انت لو بتحل نصوص كتيرة هتلاقي عندك مفردات لغوية كتير، بالبلدي كده بتفهم الكلمات الصعبة. لو انت بتفهم كلمات صعبة كتيرة في العربي هتعرف تحل النصوص بشكل سهل جدا. لان النصوص بيكون مشكلتها ان احنا مش عارفين نفهمها اصلا. انا لما بقعد اقرا النص من اول مرة ممكن يبقى فيه كام بيت كده انا مش فاهم ده بيتكلم عن ايه اصلا. هو اساسا انا لو ما فهمتش النص كله عايز يوصل ايه، يعني مثلا نص بيتكلمنا عن محبوبته اللي ماتت وقاعد يبكي عليها، او نص مثلا بيشجع الناس على الثورة، النصوص بتكون مكتوبة بمفردات لغوية صعبة بكلمات صعبة. فانت لو ما فهمتش النص عايز يوصل لك ايه اصلا انت مش هتعرف تحل الاسئلة اللي عليه. وكمان في اسئلة معاني كلمات معينة او الكاتب عايز يوصل ايه من البيت دوت. فانت كل دوت بيعتمد على مهارة انك تفهم كلمات النص، لان الكلمات مش بتكون دايما سهلة. فانك تحل نصوص كتيرة هتخليك تتعرض لكلمات كتيرة اول مرة تشوفها وتبدأ تدور عليها وتعرف معناها عشان تعرف تحل النص. فمهم جدا انك تحل كتير في النصوص والقراءة متحررين اكتر ما انت تتفرج على فيديوهات، عشان المهارات اللي بتقيسها الفرعين دول تكتسبها مع الوقت. لان ما تقدرش في يوم وليلة تكون ممتاز جدا في كل قطع القراءة او كل قطع النصوص، ولكن ده بيجي مع الوقت. فحتة انك تلم القراءة والنصوص هو انك هتلمهم بالحل الكتير مش اكتر من كده. تالت فرع هو القصة. عشان تلم القصة في العربي الموضوع مش صعب قوي، كل اللي عليك انك تفتح فيديو على اليوتيوب بيشرح او بيحكي القصة كلها عشان تفهم الاحداث، مين راح فين وايه اللي حصل الاول، وتفهم الدنيا ماشية ازاي وتكون مدرك لكل احداث القصة. انك تفهم كل حاجة حصلت في القصة ده مهم جدا، لان
ترتيب الاحداث مهم، انك تعرف ايه اللي حصل الاول، وغالبا بيبقى فيه احداث قريبه من بعض، فانت تكون عارف الاحداث عموما ايه اللي حصل فيها. وبعد ما تخلص الخطوه ديت تيجي المرحله الثانيه، وهي انك تفهم او تركز على اهم النقط في القصه. في نقط دايما بيسال عليها اسئله في الامتحانات، وده مش هتعرفه غير لما تحل امتحانات كتيره او تحل الاسئله اللي على القصه بشكل كبير. فمن خلال حلك للاحداث هتفهم هو دايما بيسال عليه في القصه، او ايه اهم الاحداث اللي دايما هتلاقي عليها اسئله في الامتحانات. ده ممكن تعرفه من حاجتين، انك تحل امتحانات السنين اللي فاتت، او الاسئله الخارجيه اللي بتكون على القصه في الكتب الخارجيه زي كتاب الامتحان او كتاب المدرس اللي انت بتاخد معاه، او انك تقرا الاسئله اللي بتكون موجوده في اخر كل فصل. في بعض الكتب بيكون بعد ما قايل لك القصه، ملخص القصه او القصه كلها، جايب لك اسئله على القصه سؤال وجواب، فانك تحفظ الاسئله ديت او انك تقراها بعد كده تحل عليها، ده هيخليك لامم كل حرف في القصه. رابع فرع هو الادب. الادب مشكلته انك ما تقدرش تتفرج على فيديو وتحل عليه شويه وخلص، يعني زي القصه مثلا، انت في القصه لو عملت كده خلصت، بس في الادب انت ما تقدرش تعمل كده. في الادب لازم تحفظه، الاسئله بتيجي عليه محتاجه الإجابة بالظبط. وفي النظام الجديد نقدر نقول لو هيطبق موضوع الأسئلة الشورت إيسي اللي هي الباراجراف الصغير، فهو هيطبقها في الأدب، لأن بيكون سؤال واضح وصريح وإجابته واضحة وصريحة في الكتاب، فأنت تحفظ الكام مدرسة اللي عليك في الأدب في كتابك وخلاص كده أنت ضمنت سؤال الأدب. ميزة سؤال الأدب إن هو مش بيجي عليه أسئلة كتيرة، الأسئلة قليلة، بس الأسئلة اللي بتيجي عليه أنت محتاج تكون حافظ بالحرف الكلام اللي مكتوب في الكتاب. برضو زي ما قلت لك في موضوع القصة والنصوص، الفرجة على فيديوهات كتيرة في الفرع ده بالذات مش هيفيدك. اللي هيفيدك هو انك تروح تحفظ الادب من الكتاب بالظبط. ده مش هيكون طبعا سهل او مش هتقدر تخلصه في يوم وليله، خصوصا لو المنهج بتاعك كبير زي منهج ثالثه ثانوي، بس انت ممكن تقسمه على الايام. يعني النهارده هذاكر المدرسه الاولى في الادب وهتحفظ كل كلمه موجوده فيها، وبكره المدرسه الثانيه وبعده الثالثه وهكذا، وتلم الادب بالطريقه ديت. بس الادب لازم حفظ، مش هينفع فيه حاجه غير كده، لانه بيسال في المعنى بالظبط. يعني انت لو جبت معنى قريب مش هيديك الدرجه، لازم الكلمه اللي مكتوبه في الكتاب. والكلام ده مش كلامي، ده كلام المدرسين اللي خدت معاهم قبل كده. خامس حاجه البلاغه. البلاغه مسببه ازمه لمعظم الطلاب اللي موجودين في مصر. البلاغه قريبه جدا او مرتبطه بالنصوص. لو انت بتحل نصوص هيسالك في البلاغه، يعني غالبا مش هيسالك سؤال البلاغه كده لوحده، ولكن هيكون مرتبط بنص، مثلا هيجيب لك بيتين ويسالك على البلاغه، او جوه النص الكبير هيسالك في البلاغه. يعني هتلاقي سؤال البلاغه موجود كده وسط النصوص او على النصوص. البلاغه عايزه واحد رايق يقعد يتفرج على فيديو شرح البلاغه في منهجه، ويبدا يطبق واحده واحده مع الاستاذ، لان فهمك للبيت بيترتب عليه اجابتك في البلاغه. انت لو فاهم ان ده مثلا ده تشبيه وده مشبه وده استعاره مكنيه ودي استعاره تصريحيه، وفاهم معنى البيت نفسه، هتلاقي نفسك شاطر جدا في البلاغه. فانت في البلاغه انت محتاج تفهم يعني ايه استعاره تصريحيه ويعني ايه استعاره مكنيه وايه الفرق ما بينهم. بعد كده تروح للبيت وتشوف في البيت دوت معنى الكلمة الأولى ومعنى الكلمة الثانية، وهل ما بينهم استعارة تصريحية ولا استعارة مكنية. يعني الموضوع ما نقدرش نقول عليه بسيط، هو موضوع معقد شوية، انك تشوف القاعدة بتاعتك اللي هي القاعدة البلاغية وتشوف تطبيقها على البيت. وعشان اكون صريح معاك، الموضوع دوت محتاج منك شوية مجهود، محتاج تشوف مراجعة البلاغة او ملخص البلاغة في منهجك. اكيد هتلاقي ملخص للبلاغة او شرح للبلاغة في منهجك، سواء انت في اولى او تانية او تالتة ثانوي، على قناة اليوتيوب بتاعة المدرسين الكبار زي مستر محمد صلاح او مستر رضا الفاروق. دول عاملين شرح لكل حاجة في المنهج حرفيا، سواء في النحو او في البلاغة، فهتلاقي اكيد منهجك عندهم. ولو انت اصغر من كده كمان، لو انت في اعدادي مثلا، هتلاقي برضو في شرح للدروس اللي عندك عند المدرسين الكبار دول. فادخل مثلا اكتب مراجعة البلاغة للصف الثالث الثانوي المدرس كذا، وهتلاقي نزل لك المراجعة كاملة. هتتفرج على المراجعة وهتلاقي ان المدرس بيشرح لك القواعد في الاول، بعد كده بيديك امثلة عليها. قبل ما المدرس يبدأ يحل في السؤال
انت حله وجرب بنفسك، وبعد كده شغل الفيديو بتاع المدرس وشوفوا ازاي بيحله. مهم جدا تتفرج على الطريقه اللي بيحل بيها السؤال بعد ما انت تحله، وتشوف الفرق ما بين الطريقه اللي انت بتحل بيها وهو بيحل بيها عشان تعرف مشكلتك فين في البلاغه بالظبط. وطبعا بعد ما تخلص الفيديو بتاع مراجعه البلاغه ابدا حل بنفسك اسئله على البلاغه، علشان التمرين فيها مهم جدا جدا. فلازم تركز على الطريقه اللي هو بيحل بيها الاسئله وتبدا تمرن نفسك بيها كتير جدا، وهتلاقي نفسك لميت البلاغه كلها بالطريقه دي. سادس فرع وهو النحو. بعبع مادة العربي. ما تصدقش اللي يقولك ان النحو حفظ بس، او اللي يقولك النحو فهم بس. النحو اكبر من كده بكتير. طيب شوف، النحو عبارة عن قواعد زي قواعد الجرامر في الانجليش كده، او قاعدة الفيزياء في الفيزياء. القاعدة محتاج تفهمها هي جت ازاي، وازاي تعرف تطبقها على المسائل، وتبدأ تطبق القاعدة في مسائل تانية بعد ما تفهم هي جت ازاي. نفس الكلام مع قواعد النحو. اكيد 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 انا متاكد انك في اي سنه دراسيه اكيد هتلاقي شرح المنهج النحو كامل في منهجك على اليوتيوب، فدي حاجه ما فيهاش نقاش. هتكتب انت في سنه كام وهتبدا تتفرج على مراجعات النحو الخاصه بيك. وانا انصحك انك تقسم فيديوهات المراجعه ديت اقسام على حسب القواعد. انت مثلا شارح في الفيديو 5 قواعد نحويه، اسمع قسم وابدا حل، اسمع القسم التاني وابدا حل. ما تتفرجش على ال5 مره واحده عشان ده مش هيشتغل المده دي كلها. تمام، وانت بتسمع اساسا انت هتعمل ايه؟ شوف، انا دلوقتي هقعد قدام الكمبيوتر هبدا اسمع الحصه بتاعتي، والمدرس بيشرح قاعده النحو، انا بكتبها باسلوبي في الورقه اللي قدامي. ايوه، انت هتجيب ورقه، لازم تعمل كده، هتجيب ورقه او كشكول فاضي عندك، كراسه، اي حاجه، وتبدا تكتب القواعد النحويه اللي المدرس بيشرحها قدامك باسلوبك في الورقه. ما تكتبهاش بنفس اسلوب المدرس او بنفس الكلمات بالظبط اللي هو بيكتبها، لان انت كده ممكن ما تفهمش اللي انت كاتبه لما تيجي تذاكره. لكن انك تكتبها باسلوبك بالفاظك انت، يعني مثلا هنستخدم الف ولام القمريه لما يكون عندنا حرف من الحروف دي، او مثلا بنستخدم المضاف اليه لما يكون اللي قبله يدل على شيء مش عارف ايه. فانت هتكتبها باسلوبك انت عشان لما تيجي تذاكرها او تبص فيها بعد كده تفهمها من اول نظره. بعد كده هتبدا تحل على النحو. هتحل عليه ازاي؟ عادي جدا، هتمسك المراجعات عندك في الكتاب او تمسك قاعده وتمسك التدريبات عليها وتبدا تحل. وانت بتحل على القاعده انت قدامك الملخصات اللي انت كتبتها بايدك، فبالتالي انت هتبص على الملخص هتشوف مثلا مضاف اليه هنستخدمه هنا، فايوه دي فعلا مضاف اليه. هتبدا تشوف القاعده وشروط تطبيقها. بمعنى علشان نقدر نقول على الكلمه دي مبتدا لازم تكون في اول الكلمه اسم مش فعل، يعني ليها قواعد عشان نقدر نعتمد ان دي مبتدا. فانت هتشوف في التدريبات النحويه دوت ينطبق على انهي قاعده من اللي موجودين قدامك وتبدا تحل. ليه انا بقول لك تستخدم الطريقه دي؟ علشان ببساطه انت لو قعدت تحفظ في قواعد نحويه ممكن لما تيجي تطبق ما تعرفش تحل قوي، ولكن لما انت تطبق من خلال تلخيصك انت كده كده القاعده هتحفظها، بس هتحفظها بطريقه غير مباشره. فانت لما تحل كتير من القواعد اللي انت ملخصها انت هتحفظ القاعده وانت مش واخد بالك. طيب لو عملت ده كله وبرضه بحل غلط، انا سمعت مراجعه النحو وبدات احل والحل اللي انا حله غلط مع اني سمعت المراجعه دي فعلا مشكله، بس حلها مش صعب. حلها انك اكيد بتفكر في السؤال بطريقه مش مظبوطه. يعني انت لما بتشوف السؤال بتبدا تفكر فيه بطريقه معينه، الطريقه ديت مش مظبوطه قوي. فانت تشوف المدرس ازاي بيحل السؤال، ازاي بيفكر في السؤال، ايه اول حاجه بيعملها لما يبدا يحل السؤال. التكنيكس ديت محتاج تعرفها ازاي بتتعمل في النحو او في القاعده اللي انت واقع فيها. فهتبدا تبص على اسئله المدرسين بيحلوها كتير والدنيا هتتظبط معاك في الحته دي خالص. الكلام دوت لو انت عايز تلم مادة كبيرة أو جزء كبير في المنهج وانت مش عندك وقت كتير. لكن لو انت قدامك لسه وقت، يعني انت لو بتتفرج على الفيديو دوت في زمن تاني غير اللي انا بصوره فيه، يعني احنا دلوقتي في 2023 ممكن تتفرج عليه في سنة تانية في 24 25 26 مين عارف. بس لو انت بتتفرج عليه في وقت تاني وانت لسه في اول السنة، الطرق ديت مش احسن طرق تذاكر بيها من البداية. يعني دي طرق لم المنهج او لم المادة مش مذاكرة المادة، فدي تفرق جدا. ولو عايزين حاجة زي كده ازاي تذاكر المادة من البداية اكتب لي كومنت وانا اكيد هعملها. ولو عندك اسئلة عموما ممكن تكتبها لي هنا في كومنت، انا بجاوب على الكومنتات عادي، او تبعت لي على الانستجرام، انا هناك على طول، تقدر تلاقي الانستجرام تحت في الديسكريبشن. ويعني بس كده انا عايز اقول لك ان الدنيا تمام،
ايا كان انت بتسمع الفيديو ده امتى، بس انت لسه معاك وقت، لسه قدامك فرصه انك تذاكر. طالما انت لسه بتتفرج على الفيديو ده لحد دلوقتي، ممكن تكون واقع منك جزء كبير من الماده، بس انت تقدر لسه تلمها وتقدر تجيب درجه عاليه جدا جدا فيها. بس عايز اقول لك كلمه قبل ما اقفل الفيديو. الوقت اللي انت ضيعته النهارده، سواء بقى في لعبة على الموبايل، في فيديوهات كتيرة ملهاش لازمة، في غيرك أثناء ما أنت كنت بتضيع وقتك هم كانوا بيذاكروا. فحط دي بس في بالك وانت دايما بتعمل اي حاجة، ان انا دلوقتي وانا بعمل حاجة ديت في غيري ماسك الكتاب وقاعد يذاكر. خلي دي بس في دماغك كده، واشوفكم في الفيديو الجاي. قبل ما اقفل الفيديو عايز اقول لك ان دي سلسله ان شاء الله هكمل فيها سلسله ازاي تلم كل ماده. ده اول فيديو في السلسله ازاي تلم العربي، وهنكمل بكره ماده تانية وبعده ماده تانية. هنكمل مثلا 4-5 فيديوهات في السلسله اللي هي العربي والانجليزي والكيمياء والفيزياء. ولو في مواد تانية برضو ابعتوها لي لو عايزينها. انا مش عارف لسه ايه المواد التانية اللي هعملها، لان انا بتكلم في المواد اللي عندي في المنهج. مش عايز مثلا انا علمي رياضه هروح اكلمكم ليه عن جيولوجيا وانا عمري ما ذاكرتها قبل كده. انا واحد ما بحبش اتكلم في اللي انا مش فاهم فيه. ف لو عندك اي اسئله سيبها لي في كومنت وكده، والكلام ده انا قلته قبل كده. ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديده، وما تنساش تعمل لايك للفيديو لو عجبك او فادك. بيس.